Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. Alors اليوم الدرس ديالنا غيكون تتمة الدرس ديال لا فراز أو الجملة في اللغة الفرنسية. كنا قلنا بأنه الجملة في اللغة الفرنسية يشترط فيها ثلاثة شروط أساسية. أولا دائما تتبدأ بلا ماجيسكول. ثانيا أنها تنتهي بلو بوين. ثالثا أنها تكون عندها معنى. هذا من جهة ثانية خصنا نعرفوا بأنه لا فراز في اللغة الفرنسية أو الجملة في اللغة الفرنسية عندنا جوج ديال الأنواع. عندنا لا فراز سامبل وعندنا لا فراز كومبلكس. alors شنو هي لا فراز سامبل؟ هي الجملة البسيطة، ولا فراز كومبلكس هي الجملة المعقدة. غنبداو بلا فراز سامبل. alors تيظهرنا من خلال العنوان انه ديجا هاد الجمله غتكون جمله بسيطه، يعني حتى المعنى اوتوماتيكمون غيكون بسيط. لا فراز سامبل هي جمله فعليه فيها فعل وفاعل ومفعول، يعني مفعول به أو جر ومجرور أو مضاف ومضاف إليه أو غير أنه يشترط في هذه الجملة أنها تكون ذات معنى أو ذات عبارة مستقلة. تنقول بأنها عندها une proposition indépendante، عندها مفهوم مستقل. شنو معنى ديال المفهوم مستقل؟ أنه مثلا إذا كتبت جملة بسيطة خص تكون المفهوم ديالها واضح، ما نحتاجش نجيب جملة أخرى باش نزيد نشرح المفهوم ديال الجملة الأولى. بمعنى أنه في اللغة العربية مثلا إذا قلت أنا أشاهد التلفاز، جملة بسيطة فيها فعل وفاعل ومفعول به، المعنى واضح، تنقولوا بأنها عبارة مستقلة. علاش مستقلة؟ لأنه ما تنحتاج جملة أخرى باش تجي تفسر ليا وتزيد تشرح ليا المعنى ديال هاد الجملة ديالي، لأنه المعنى واضح. en français تنقولوا je travaille bien، أنا أعمل جيدا أو أشتغل جيدا. je mange la pomme، أنا آكل التفاحة، je mange la pomme. alors ما نحتاجاش جملة أخرى توضح لي المعنى ديال الجملة ديالي، المعنى واضح. يشترط في الجملة البسيطة أنها يكون فيها فعل واحد فقط، فعل واحد مصرف. فاش نقول فعل مصرف يعني un seul verbe conjugué، ويكون واخا يكون فيها بيان سور يكون فيها الفعل والفاعل والمفعول به. كاين المفعول به، كاين الجار ومجرور، كاع لي كومبليمون اللي يقدروا يكونوا ماشي مشكل الا كانوا ما تيبدلوش في الشرط ديال لا فراز سامبل. الشرط الوحيد انها يكون عندها فعل واحد مصرف. اتونسيون، في اللغه الفرنسيه نقدر نصيبوا واحد الجمله فيها جوج ديال الافعال، فعل مصرف وفعل غير مصرف. مثلا تنقول je veux voyager point. هذه جملة بسيطة لأنها فيها فعل واحد اللي مصرف، وهذا هو الشرط الوحيد اللي يشترط في الجملة البسيطة. le verbe vouloir، je veux vouloir. voyager، هذا الفعل voyager هو c'est un verbe à l'infinitif ما مصرفش، donc automatiquement تدخل في الخانة ديال الجملة البسيطة. وبالتالي تنقولوا بأنه لا فراز سامبل شنو هي tout simplement une phrase verbale، جملة فعلية qui est constituée d'un verbe conjugué. هاد لا فراز فيربال أو هاد الجملة الفعلية مكونة من فعل واحد فقط، واحد اللي هو مصرف، تيكون conjugué مصرف. et éventuellement bien sûr تتكون فيها un groupe nominal sujet اللي هو الفاعل et d'un ou plusieurs compléments. بمعنى أنه في اللغة الفرنسية مثلا إذا خديت المثال ديال les élèves تنقولوا بأنه les c'est un déterminant، élève c'est un nom اسم. puisqu'أنا عندي
كلمة زائد كلمة فهو تعطيني مجموعة. هاد المجموعة تنقولوا لها مجموعة اسمية، سي ان جروب نومينال. وبما انه هاد لو جروب نومينال الدور ديالو الاساسي في هاد الجملة جاي فاعل، يعني الدور ديالو لو رول ديالو في هاد الجملة البلاصة ديالو هو فاعل. les élèves apprennent leur leçon. apprennent هو الفعل اللي هو le verbe apprendre. leur leçon. leur c'est un déterminant possessif. leçon c'est un nom اسم. وهاد المجموعة هي مجموعة اسمية، غير هي الدور ديالها أو لا البلاصة ديالها حكمت عليها أنها تكون مفعول به un COD un complément d'objet direct. وبالتالي تنقولوا بأنه la phrase simple c'est une phrase verbale bien sûr حيت عندنا un verbe اللي هو le verbe apprendre مكونة من un groupe nominal sujet اللي هو المجموعة الاسمية اللي الدور ديالها فاعل et d'un ou plusieurs compléments. يعني في هذه الحالة عندنا un complément اللي هو le complément d'objet direct. يقدر يكون عندنا بزاف ديال لي compléments في نفس الجملة. مثلا إلا قلت les élèves apprennent leur leçon à l'école في المدرسة مثلا à l'école تيتسمى لنا un complément circonstanciel de lieu، يعني المكان، تنتكلم على المكان ديال هذا الحدث. يعني التلاميذ يتعلمون درسهم في المدرسة، يعني تنتكلم على المكان. اي كومبليمون زدتو في هذه الجمله ما تيقدرش يبقى دائما تخليها اون فراز سامبل. وبالتالي فاش نقول اون فراز سامبل يعني عندها اون سول بروبوزيسيون انديبوندونت، بمعنى انها عندها عباره واحده مستقله، يعني مفهوم واحد، ما تنجيبش جمله اخرى او لا فعل اخر باش يوضح ليا المفهوم ديال الفعل الاول. بالنسبه للمثال الثاني او الثاني cette lumière intense m'éblouit. cette c'est un déterminant démonstratif, lumière c'est un nom, intense adjectif. donc عندنا mot plus mot plus mot، عندنا 3 mots، donc عندنا un groupe nominal sujet حيت الدور ديالهم هنايا هو انه تنتكلموا عليهم، اذا هو الفاعل. cette lumière intense تنقولوا هذا الضوء الكثيف. اتونسيون بغيت نحل واحد القوس بالنسبه للكلمات او الاسماء في اللغه الفرنسيه، ماشي بالضروره مثلا المذكر يكون مذكر في اللغه العربيه او المؤنث يكون مؤنث في اللغه العربيه، لانه مثلا اذا خديت اللوميير اللي هو الضوء في اللغه العربيه هو اسم مذكر، ولكن في الفرنسيه هو اسم مؤنث. هذا بين قوسين، غنسد القوس. لهذا استعملت لو برونون ديمونستراتيف ولا لو ديترمينون ديمونستراتيف اللي هو سيت. نورمالمون تنستعمل هذا السيت مع الكلمات او الاسماء المؤنثه. فوالا دونك cette lumière intense هذا الضوء الكثيف m'éblouit. alors m'éblouit هو لو فيرب éblouir. هذا الفعل هذا عنده جوج ديال المعاني في اللغه الفرنسيه، عنده معنى ايجابي وعنده معنى سلبي. فالمعنى الايجابي تنقولوا بانه يبهرني، شي حاجه اللي تتبهرني، تيبهرني الجمال ديال الشيء او لا ديال الشخص، يبهرني. اما اذا تكلمت عليه من ناحيه السلبيه فتنقول بانه يزعجني. في هذه الحاله غنقول يزعجني لانه تنتكلم على هذا الضوء الكثيف، وبالتالي فاش يكون الضوء الكثيف او لا الشديد يعني تيكون قوي، الضوء قوي بزاف بيان سور تيزعجنا. دونك تنقولوا بانه cette lumière intense هو لو جروب نومينال سوجي هو الفاعل بيان سور. ébloui تيتسمى الفعل. n'aie pas peur هو جملة بسيطة. alors هنا بالنسبة للجملة الثانية فهي جملة بسيطة لأن عندنا فعل واحد مصرف وأنه المفهوم واحد، دونك العبارة مستقلة أو لا تنقولوا بأنه لا proposition
indépendante. عندنا une seule proposition indépendante. عبارة واحدة مستقلة. n'aie pas peur. باش نقول لا تخف. n'aie pas peur. لا تخف أو لا تخافي. alors عندنا فعل واحد اللي هو مصرف هو le verbe avoir. والمعنى واضح في حد ذاته. يعني قلت n'aie pas peur أنا فاهمة. لا تخف. ما محتاجاش الفعل الآخر يأكد لي او لي يفهمني ولا يزيد يوضح لي المفهوم ديال الجمله ديالي. نقولوا بانه انها جمله بسيطه او c'est une phrase simple. كخلاصه تنقولوا بانه لا فراز او الجمله في اللغه الفرنسيه هي الجمله التي تبتدئ بلا ماجيسكول وتتنتهي لنا بلو بوين وتيكون عندها مفهوم تيكون عندها ان سنس معنى. تيكون عندنا جوج ديال انواع ديال الجمل. عندنا الجمله البسيطه وعندنا الجمله المعقده. اليوم تنتكلموا على الجمله البسيطه. الجمله البسيطه قلنا بانه هي الجمله الفعليه التي تحتوي على فعل واحد فقط، فعل مصرف بيان سور، فعل مصرف يعني ان سول فيرب كونجوغي، وتكون عندها المفهوم ديالها يكون واضح بدون انني نحتاج فعل اخر باش يزيد يوضحها لي، وبالتالي تنقول بانها عندها عباره واحده. ماشي مشكل اذا كانت مكونه من فعل وفاعل، هذه ضروريه فعل وفاعل، ولكن ما عندناش مشكل اذا كانوا مثلا مجموعه من لي كومبليمون. لي كومبليمون قلنا هما هذوك اللي تيكملوا لنا تيعطيونا يعني بزاف ديال لي ديتاي على هاد الجمله. مثلا ذهبت الى السوق مع خالتي. ذهبت هو الفعل، ذهب الى السوق هو المكان، مع خالتي هو سي ان كومبليمون زدتو عاوتاني اللي هو الجار والمجرور. دونك ما عنديش مشكل، واخا يكون عندي بزاف دي كومبليمون ما عندنيش مشكل، تتبقى دائما اون فراز سامبل. نتمنى انه هذا الدرس ينال الاعجاب ديالكم، وانه المفهوم او لو ميساج اللي بغيت نوصلكم يكون وصل. ولا بروشين فوا ان شاء الله غنتكلموا على لا فراز كومبلكس. ا بيانتو.